حظك برج الجوزاء شو مخبالك اليوم؟ عم نحكي عن توقعات 17 ديسمبر من سنة 2022. عزيزي مولود الجوزاء، اليوم القمر في برج الميزان عم بدعمك، عم بيساعدك لأخذ بعض القرارات المالية والعاطفية. موجود الأشياء الأولى اليوم عم بيكون عندك بعض التغييرات، ممكن كتير اليوم تحصل على فرص جيدة للمال، عم تقدر اليوم انك تستثمر بعض امورك ومشاريعك. بشكل عام اليوم في تغييرات، لكن التغييرات ممكن تكون مالية وممكن تكون مهنية، لكن عم بيكون عندك قرارات عاطفية أكثر وضوحا هيدا الوقت. مولود العشرية الثانية اليوم اللي عم بيحاول اليوم يتخطى بعض الصعوبات، هيدا النهار عم بيكون عندك تغييرات إيجابية، بتقدر اليوم إنك تستفيد من بعض فرص منتصف النهار، لأنه عم بيكون القمر متراوح ما بين برج الميزان وبرج العقرب، فهون عم نحكي عن نقطة أو عن مركز ممكن يكون هوائي مائي يساعدك للتجارة. أما بالنسبة لمولود العشرية الثالثة المهتم أكثر بالعمل، اليوم عم بتكون عندك فرص مهنية جيدة، عم تسمع اليوم أخبار عن ترقية، عن انتقال، كتير معقول اليوم تحصل على جوانب مهنية مالية بكل الأحوال. اليوم بالنسبة لك فرصك العاطفية جيدة، إذن على الجانب العاطفي بما أنه القمر في برج الميزان فعندك فرص اليوم لتقدم مشاعرك، لتساعد نفسك في تقديم مشاعرك بطريقة أفضل. هيدا النهار عم بيكون عندك فرص جيدة للمال، للعمل، ولأخذ القرارات العاطفية. طبعا اليوم في لقاء جيد مع الشريك معقول تلتقي فيه في مساء هيدا النهار. رقم حظك الرقم 7، ولون حظك لون ال orange. بتمنى لك يوم سعيد.